صباح الخير حبابي حباباتي، j'espère que vous allez bien. انا شيطني اغمس البارح والله لقى واحد العائلة الا كاملين نجريو في وراه بالسيف اللي حكمتو. هو يعني entre nous هذاك الشيء، يعني اول مرة تكون عنده علاقة حميمة، يعني احسن عاونو، mais bon بالسيف لا جبتو لدار et tout. Bonne journée، نحبك موت عليك. شوفوا كيف متكسل، شوفوا يحوس عليها، شوف حب يعني عرفت عنده 2 jours دوك نحس عرف حوس عليها. شوف كبدة راحت له، يا عمري يا عمري، ولدي ضاع مسكين، حوس على الحنانة. غير ça y est on rentre ولدي، غدوة تجي الحنونة. هاي هاي ولدي نروح، هاي غدوة تجي، غدوة تبرد قلبك. هيا هيا Hermès, allez, on va rentrer. Hermès, il fait nuit. Oh là là, tu comprends pas. Hermès, je vais m'énerver. هيا هاي ولدي هيا هيا، عيتيني جاد راح لي، وينك Hermès؟ Tu vas faire le tour encore, je suis fatiguée Hermès. هيا غدوة تجي هاي.